يلا يلا عمو يلا الله شلون تدعي من عينك ما حرام حنيك شمعة شبابي شمعة شبابي حنيك حنيك دمي وكيف نارك يوم ذكرني أنا المرحوم الحاج كاظم من بوكر بالنار من درج الخير جاسم ونور ريت شعشعوى ناشر جعود علمتنا ومثل طير الجنة يلمعوى هل هديت رملة وتقله هاكل القلب المقطع شن هي جاسم نيتها